أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. إذا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان